اخويا بلا زحمة، ذاك الولد تعرفونه؟ اي علاوي هذا. اخويا وين ما اروح اقعد اريد اكل لي لقمة يفتر وراي. اخويا هذا خادم الحسين. خوفني هسه وين ما اروح يفتر وراي. اخويا هذا الولد ما عنده ربع، ما عنده حتى يعذب الزاير، فيسوي لك في حتى يعذبك. انت زاير؟ اي اخويا زاير. ها هذا قاعد يسوي لك في حتى يعذبك، يريد ياخذ ثواب بكل صوره بس ما يعرف شلون. سلام الله عليك يا ابو عبد الله الحسين، سودة للعالم امام الحسين. تعال علاوي تعال. واقف لك.